السلام عليكم مشاهدي قناتنا الكرام. اليابان ليست دولة فقط، بل أنها كوكب آخر، فهي تتمتع بثقافة مختلفة تماما عن باقي البلاد. فاليابانيون قادرون على إصابة الجميع بالدهشة، فهناك الكثير من الغرائب والعجائب التي تحوز على إعجاب العالم أجمع. واليوم في هذا الفيديو سنشاهد معا أغرب أشياء يمكن مشاهدتها في اليابان. تحظى برينجلز بشعبية كبيرة في جميع أنحاء العالم، ومع ذلك عندما تشتري برينجلز في اليابان فإنك لن تحصل على علبة اسطوانية من رقائق البطاطس، بل ستحصل على المعكرونة. فبرينجلز هي ماركة معكرونة في اليابان، ويتم استهلاكها من اليابانيون بكثرة. إن أكثر ما يلفت الانتباه في المواقع السياحية اليابانية والأسواق الشعبية هي أغطية فتحات الصرف الصحي المصممة برسومات زاهية الألوان للشخصيات الكرتونية أو للآثار القديمة المشهورة في تلك المناطق. وتختلف أغطية فتحات الصرف الصحي في شوارع اليابان من منطقة إلى أخرى، وأصبحت تشكل مصدر جذب سياحي في مدن اليابان، فهناك من يهوى تصويرها. فكل غطاء صرف صحي بها تحول إلى لوحة فنية، فتتنافس البلديات والمقاطعات اليابانية على تصميمها لتحتوي على تفاصيل تخص ثقافة أو تاريخ المنطقة التي وضعت فيها. ويرجع تاريخ تزيين أغطية الفتحات في اليابان إلى أكثر من 40 عاما في محاولة لتحسين صورة نظام الصرف الصحي. يوجد في اليابان أكثر من 50 مليون آلة بيع، وهي منتشرة فعليا في كل مكان. فهي آلات متنوعة، سواء كانت للوجبات الساخنة أو المثلجات أو الحلويات أو الكتب أو المظلات والصحف وخلافه. فتحقق آلات البيع هذه أرباحا تقدر ب50 مليار دولار سنويا. الجميع يعرف أن الإشارة التي تؤكد على إمكانية عبور الطريق هي الرجل الأخضر الصغير الذي يومض، لكن في اليابان الأمر ليس كذلك. هناك يجب أن تنتظر أرنبا أخضر يسمى ميفي. هذا الأرنب من ابتكار مؤلف هولندي مختص في تأليف كتب الأطفال، وهو شخصية كرتونية مميزة واليابانيون يحبونها كثيرا. طرحت شركة كوكاكولا في اليابان مشروبا جديدا أطلقت عليه اسم كوكاكولا كلير، وهو عبارة عن مشروب شفاف مشبع بالليمون. وقامت شركة كوكاكولا في اليابان ببعض التجارب قبل طرح مشروبها الجديد في الأسواق، حيث أخضعت أكثر من 50 عينة مختلفة من تلك التركيبة الجديدة للاختبارات. ونجح القائمين على تصنيع ذلك المشروب في إخراجه بشكل شفاف بعد أن استبدلوا الكراميل بالليمون، وحرصوا على تصنيعه بنفس طريقة تصنيع مشروب الكوكاكولا الدايت ليكون خاليا من السعرات الحرارية. ونال مشروب كوكاكولا كلير إعجاب عدد كبير من اليابانيين بعد أن تذوقوا نكهته اللذيذة. ومن الجدير بالذكر أنه لم تتوفر حتى الآن أي معلومات بشأن ما إذا كان هذا المشروب الجديد سيطرح في كافة دول العالم أم لا. زيارة مقهى أو مطعم والجلوس وحيدا به أمر طبيعي للغاية، لكن في اليابان إذا زرت تلك الأماكن وحيدا فسوف يتم وضع دمية على الكرسي المقابل لك على طاولتك لكي لا تشعر بالوحدة. يوجد متجر في اليابان يتكون من 12 طابقا، يبيع المتجر أدوات مكتبية عالية الجودة، ولكل دور من أدواره تخصص مختلف. ففي الطابق الثاني ستجد مساحة مخصصة للمراسلة، حيث توجد جميع الوسائل الضرورية لإرسال رسائلك إلى الآخرين، مثل المغلفات وورق الرسائل والبطاقات البريدية. فما عليك هو كتابة الرسالة، وسيتكفل المتجر بإرسالها إلى الشخص المعني. في اليابان فقط يمكنك أن تجد إشارات المرور التي تعمل معها الموسيقى، فيمكنك سماع أغنية شعبية من الثقافة اليابانية فقد دمجتها اليابان مع إشارات المرور. تبدأ الأغنية في العزف عندما يتغير اللون إلى الأخضر أو الأزرق. إذا احتفلت بأي مناسبة في اليابان فلا تتفاجأ إذا أخذك اليابانيون إلى مطعم دجاج كنتاكي. ففي اليابان يعتبر تناول الطعام في مطاعم دجاج كنتاكي واحدة من أهم العادات والتقاليد في المناسبات.
يوجد في اليابان أكشاك تصوير يمكنك فيها التقاط صور لك وإضافة تصميم أو كتابة عليها أو ضبط ملامح وجهك، ويمكنك إرسال الصور إلى هاتفك الذكي، ولا يسمح للرجال بدخول تلك الأكشاك إلا برفقة الفتيات. يمكن للسائح أن يشعر بالارتباك في اليابان عندما يرى لأول مرة إشارة المرور الخضراء لونها أزرق، فأول درس يتعلمه جميع الطلاب في العالم هو معنى إشارات المرور الضوئية. فمنذ إنشاء أول إشارة مرور حديثة، والألوان الأحمر بمعنى قف، والأصفر استعد، والأخضر بمعنى انطلق، ولكن اليابان لها رأي آخر، فإن اللون الأخضر في إشارات المرور اليابانية يتم تبديله باللون الأزرق لأسباب تتعلق بالثقافة اليابانية. فقبل مئات السنين شملت اللغة اليابانية 4 ألوان أساسية فقط، هي الأسود والأبيض والأحمر والأزرق، فإذا أردت استخدام كلمة أخضر تنطق بمعنى أزرق. واللون الأخضر بالنسبة للثقافة اليابانية فهو لون متفرع من الأزرق، ومن أجل تلبية متطلبات اللوائح الدولية عندما يتعلق الأمر بسلامة المرور، تعلل الحكومة اليابانية أنها تستعمل الدرجة الزرقاء القريبة للغاية من اللون الأخضر. يوزع الناس في اليابان مناديل مجانا في الشارع، وذلك بسبب أن الشركات التجارية تضع إعلاناتها على عبوات المناديل أو المناديل، ويتعرف الأشخاص الذين يحصلون عليها على الخدمات التي تقدمها هذه الشركات. إنها طريقة ناجحة للإعلان، حيث يتم توزيع أكثر من 4 مليارات عبوة مناديل مجانية في اليابان كل عام. تناول الكعك والمقرمشات على شكل حيوانات شيء ممتع للغاية، خاصة حين تضع يديك داخل الكيس وتحاول التعرف على الحيوان الذي تمسك به دون أن تراه. ففي اليابان يمكنك القيام بذلك، ولكن سيكون الكعك والمقرمشات على شكل بوكيمون. إذا زرت مدرسة يابانية للمرة الأولى فسوف تتفاجأ على الأرجح بما ستراه في الدقائق الأخيرة من اليوم الدراسي الطويل. فبعد 7 حصص مدة الواحدة منها 50 دقيقة سترى التلاميذ المتلهفين للعودة إلى المنزل وهم ينصتون لمعلمهم خلال استعراضه لتفاصيل جدول حصص الغد. بعد ذلك يوزع المعلم عليهم كما هو معتاد مهام التنظيف الخاصة بذلك اليوم، قائلا على الصف الأول والثاني تنظيف الصف الدراسي نفسه، بينما سيتولى الصفان الثالث والرابع تنظيف الردهة والدرج، فيما ينظف الصف الخامس المراحيض. ورغم أن بعض همهمات التذمر تصاعدت من الصف الخامس تحديدا، فإن ذلك لم يمنع من أن ينهض تلاميذه لأخذ المماسح والدلاء من خزانة أدوات التنظيف في الجزء الخلفي من الصف والتوجه بخفة نحو المراحيض. ليس هذا المشهد حكرا على مدرسة واحدة بالمناسبة، وإنما يحدث في كل المدارس بمختلف أنحاء اليابان. عندما تتناول السوشي يسقط منك بعض الأرز من حول قطع السمك، فتناول السوشي بواسطة الأعواد الخشبية أمر صعب، ومع ذلك لا يعاني الناس في اليابان من هذه المشكلة. فاليابانيون يخلطون الأرز بصلصة خاصة تتكون من الملح والسكر والخل، كي تحافظ على الأرز متجانس معا دون أن يسقط. إذا طلبت سيارة أجرة في اليابان فسوف تصلك على الفور، فيتم فتح الأبواب أوتوماتيكيا بها بخلاف وجود بابا في سقف السيارة. تم استعمال هذه الأبواب لأول مرة في عام 1964 حين استقبلت اليابان الألعاب الأولمبية، وذلك لجعل تنقل السياح ممتعا. هل تساءلت سابقا كيف يجلس الناس في اليابان في المقاهي والمطاعم؟ فهم يجلسون على كراسي منخفضة للغاية قريبة من الأرض، وهي موجودة بكثرة في المقاهي والمطاعم. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.